طبعا اليوم عندنا شغل بمنطقة عرب جبور اللي هي بالزراعة بالدورة. طلعنا عندنا اليوم تأسيس مجاري، حمامات ومغاسل، وكملناها. هسه تشوفون الشغل مالته، ان شاء الله يعجبكم. هنا الحمام بيه بس شرقي، والحمام الثاني اللي بصفة ايش بيه سوينا غربي وش اسمه تصريف اللي هو للدوش، ومقابلها اكو ممر يصير. ايش راح نشتغلها؟ نشتغلها مغاسل تعليق، والمنهول اللي يصير ببطنها طبعا مباشرة جواه يصير ال septic tank. فهنا بديت اشتغل اول ما بديت اشتغل بالحمام والقاعدة الشرقي. ان شاء الله يا رب يعجبكم وينال رضاكم. طبعا تأسيسات صلاح حيدري، تأسيسات صحية وكهربائية وتصليحات. اللي يحب يتواصل وياي راح اكتب رقم تليفوني، والله يرزقنا ويرزقكم ان شاء الله. هنا انا طلعت لها شمعة لان المكان شلون صاير، شلون الحوض، فطلعت لها شمعة 70. هنا الممر اللي يصير مقابل الحمامات، فهنا شو اشتغلنا؟ مجمع drain ومغاسل تعليق 2 او البيت 2 اللي يقول انا عندي ضيافة وغيرها. وهنا ال manhole صاير فوق ال septic tank مباشرة. هنا عندنا الحمام الثاني، هنا تصريف اشتغلنا قلي لأن بيت قالوا يده قريب عزاي، وهنا اشتغلناه غربي تعليق، وان شاء الله يعجبكم ونتمنى تتواصلون ويانا. تحياتي لكم.